الألحان لخير لها ال tonalité اللازمة رح تكون، يعني ال refrain رح يكون مع فؤاد يلي هو قلت لكم دخنوا برا. بسطته ولعت الشجرة. بسطته ولعت الشجرة مع point d'interrogation. لكن بنبلش مع ال refrain مع فؤاد، بعدين الكلمة اللي بتطلع بحطها بجملة فؤاد مفيدة، أنطوني، بعدين سينتيا، بعدين chante. Attention، 1 2 3 go. وقلت لكم دخنوا برا بسطوا ولعت الشجرة، وقلت لكم دخنوا برا بسطوا ولعت الشجرة، قلت لكم دخنوا برا بسطوا ولعت الشجرة. كنت طالع بايدي في تفاحة، فجأة فضيت القداحة. كان بدي ولع سيجارة، سيجارة، فجأة فضيت القداحة. القداحة. كنت قاعد مرتاحة علي أنا أرمني، أنا هيك بحكي مرتاحة خلص. طلعت فيها ولقيتها محتارة، قلت لها تعي سوا نعمل سيجارة. قلت لكم دخنوا برا بسطوا ولعت الشجرة، قلت لكم دخنوا برا بسطوا ولعت الشجرة. ولعت الشجرة. كنت طالع قاعد برا عم قول موال اوف. الله. اجى علي رودولف. أول ما شفت رودولف قلت أنا بركي بابا نويل بال cheminée. Cheminée. Cheminée، cheminée. يا جماعة، يا جماعة، في كلمة براسي، في كلمة براسه. ترينو ما بعرف شو هي، لأنه أنا English educated. ما بيعرف فرنساوي، ما بعرف فرنساوي. ولو ما بتعرف شو يعني بابا نويل، يعني سانتا كلوز. ولو يا شاط زعلتني وهلا انا صرت قارض بوس. بتعرف شو قلت لنا؟ قلت لكم دخنوا برا بسطوا ولعت الشجرة، قلت لكم دخنوا برا بسطوا ولعت الشجرة، قلت لكم دخنوا برا بسطوا ولعت الشجرة. يا ليل. اخ انا وزاحت عالجليد طلبت لك فستق عبيد، انا وزاحت عالجليد طلبت لك فستق عبيد، قلت لي اعطيني المزيد، ولعت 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 استدفعيه ولعت كنت ولعت من ورا الزليد. لا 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 يا مان صار لك وحياة الله. خلص سينتيا بتحلها. انت ولعان كتير سكسي، سكسي كتير سكسي، ما معقول. بدل ما دخن السيجارة أخذت نار منك. انت بتقولي عني سكسي، الله، وانت انت حرامية سرقتي قلبي. الله، مثل الفيل سرقتي قلبي ورحتي لبعيد. لوين رحتي؟ ورجعي لي. كتير حاسس هالغنية عم بغنوها ردة حمير. حاسس هالغنية كلنا سوا. ايه، وقلت لكم دخلوا برا بسطوا ولعت الشجرة، قلت لكم دخلوا برا بسطوا ولعت الشجرة، أنا قلت لكم دخلوا برا بسطوا ولعت الشجرة، قلت لكم دخلوا برا بسطوا ولعت الشجرة. Joyeux Noël! Joyeux Noël everybody! Merry Christmas! ميلاد مجيد لكم كلكم ببيوتكم. وبحب اقول كمان من قلبي من القلب Joyeux Noël لعائلة الليل جنون، لميشيل، لكميل، لراي، لإلي، ولكل حدا معنا. ولأديب ولكل العالم اللي بيشتغلوا معنا بهذه الحلقة، بهذا البرنامج المجنون الحلو اللي بينسينا كل الهموم، وكمان يلي هن نحن جزء من العيلة الكبيرة يلي هي ال MTV. Joyeux Noël MTV، و joyeux Noël كمان لعائلتي، كمان لعائلتي. اما الليلة قضيناها احلى ليلة مع عبدو شان فرح سينتيا أنطوني and Fuad. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.